صباح الخير البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى لكم تكون نهاركم بخير وصحة جيدة، نهار جديد، فيديو جديد. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ اموركم بخير؟ المهم حنايا بغيت نوريكم واحد الوصفة ديال كسكس سهلة وسريعة وغادي نتمنى لكم المشاركة. يعني هاد كندير يعني غير كندوز، يعني ماشي ضروري تبقاي تاكلي، ما كتبقى ما والو. زوينة وفيها صراحة فيها كلشي متعرف، يعني فيها كلشي متعرف، كتخلي الشعر زوين. ما امكن تخلي معاه surtout شعر الحراش ولا شعر رطب. ولكن دابا راكم عارفين مع هاد الشتا ملي كتخلي شعرك فازك ما غاديش ضروري تنشفيه كتلبد حتى هي. وهنايا كنهضر غير في الصيف، ملي كتخلي الشعر فازك كيولي كيبرد، كيزيد يفزك اكثر واكثر. هنايا المهم هنايا كنشف شعري. صراحة كتسهل على شوفار كتعذبي من اللور هكا ملي كتكوني كتصايبي الجهة اللورانيه كتعذبي شوية معاه، اما ملي كتكوني كتصايبي الجهة القداميه ساهله بشوفار وبروسه. كنت كنصايب بشوفار دابا اللي عجبتني بحال هكا الصراحة اللي كنصايب بها شعري. الصراحة كتنفع والله الا كتنفع بزاف. كانت عندي وحده في القطن من هذوك اللي مدورين، هذه جاية بحال اللقعه صافي. كنشف شعري هنايا من الماء حيت كنبقى نخليه هكا فازك باش حتى هي ما كيدخل البرد، ضروري ما كنشف الشعر. وراه كتصايب واحد الوقيته اللي دغيا كتنشف يعني ماشي كتوصلي للشيشوار. الشيشوار راه كتوصلي شوية وصايي ما كتحسي براسك. وانا وليت كنصايب هكا عندي راسي، عندي السيشوار، عندي المهم الحاجة اللي كتحتاج تصايبي بها كنشريها كنحطها في الدار، لانني اصلا انا عندي الثمن ديال الفلاحة. كنصايب بالسيشوار اي حاجة، ما كنحتاجش انني نمشي للصالون ولا صافي، اي حاجة كناخذها كنصايبها في الدار. كنلقى راسي انني كنصايب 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 بزاف يعني عادي كنشوف الصالون عادي. كنشوف لكم كيف بزاف البنات، متشوقة بزاف باش كيما كتكون هنا. هذاك الشيء ديال هاد الشعر ديالي مبغيتش نزيد الفيديو، بغيت نخليه يمشي هكا، مبغيتش نزودو. وكل حقيقة أنا كنت نوضح لكم غادي الشوفار هكا شوية ماشي هكا زعما كيكون ولا فيه ولا فيه ديك الريوس تحت غير شوية ماشي بزاف. البنات كنشف هاد المشطه هادي صافي، كنشف هاد المشطه هادي من باقي لي هاد النص هذا انا غادي نشفو باش ما يجيش الفيديو. كنفرق انا شعري في الوسط صافي كنصايب مع كنفازك كنشفتو كنشفو بداك المشطه مع انا شعري ما حرش يعني ما كنحتاجش بزاف باش ما كيبقاليش فازك بشوية صافي كنشفو هكا ساليتو. المهم من بعد ودابا نحيد له هاد شوية د الريوس تحاته، لان انا ديما كنحيد له ديك ضروري بنادم يحيد ديك الريوس. هاد المشطه والله كتخرج واخا شهرين اللي ما يقدرش يحيد كل شهر هانتوما شهرين 3 شهور تحيدي داك الريوس تحاته لي بوت باش تخلي الشعر باش تخلي الشعر هكا كيطوال زوين، كيجي نديرهم فواحد القرعة وكنبقى كتقديه كيجي مزيان. كنطيب بهم غنخليهم يتشحروا مزيان، عاد غادي نزيد عليهم الشيء الاخر. خليهم يتشحروا بعدا، ملي كتشحر البصله والثومه كتجي زوينة الشوربة. تتشحر، غادي نزيد نعينها شوية، نزيد البصله تتشحر. غادي نزيد عليها واحد الحبة ديال الخيزو قطعتها رقيقه شوية، وبطاطا. هنايا غادي نزيد شوية ديال الابزار الكحل، وغادي ندير الملحة على حسب، وغادي ندير الخرقوم انا درت شوية. صافي دابا غادي نخرجها. صافي غادي نكب العدس الاحمر. صافي هنايا الماء عندي سخون طايب. صافي غادي نقص لها وغادي نخليها طيب، ونرجع معكم فاش كون غادي نطحنها. هنايا زيت الكوكوط درت فيها زيت، شوية زيت البلدية، شوية ديال الرومية، شوية ديال الزبدة. من دابا انا زيت البلدي حيت غادي ندير البرغل. غادي ندير عليه شوية ديال العطريه وغنقفل عليه وغادي نخليه يطيب خاطري. البنات دابا الدجاج راه كيطيب. البرغل ها هو غسلته، قطعت مطيشه. المهم انا غادي نصايب معاكم. المهم هنايا عندي الطنجره. صافي هنايا غادي ندير شوية ديال الزيت، وغادي ندير شوية زيت البلدية. صافي وغادي ندير هاد الطريف ديال الزبدة. صافي غادي نخليها تذوب، وعاد غادي ندير البصله والثومه تشحر. هنايا قطعت الفلفله رقيقه، فلفله خضراء وفلفله حمراء، باش كيجي البرغل زوين خصك تقطعيها رقيقه باش كيتخلط مع البرغل. المطيشه حتى هي قطعتها رقيقه بزاف، المهم هما قطعتهم رقاقين. عندي مطيشه هاد الحك. صافي المهم هنايا كنخليها شي هكا. صافي هنايا غادي ندير هاد البصله والثومه. صافي غنخليها تشحر مزيان. كيجي زوين هاد البرغل بهاد الطريقة هادي، كيجي زوين. صافي نخليها تشحر مزيان. وديك الساعة غادي ندير الفلفله، غادي ندير الفلفله الحمراء والخضراء، وحتى هي تشحر مزيان. عاد غادي نزيد المطيشه، غادي نخليها هي هنايا. المهم ها هي كتشحر مزيان. صافي هنايا غادي نزيد الفلفله. صافي دابا غادي نزيد هاد الحبة د المطيشه. غادي ندير الملحة، غادي ندير الابزار، وغادي ندير خرقوم. خرقوم غادي ندير شوية. شوية ديال السكينجبير. صافي دابا هنايا غادي نخوي البرغل مع غسلته. نزيد عليه شوية ديال المطيشه، شوية صافي. غادي نخليه مزيان هكا مع هاد الدجاج اللي درتو في الكوكوط هنايا. المهم غادي ندير المرقه من هاد المرقه ديال الدجاج. بسم الله. صافي غنخلي هذاك يزيد من داك صافي. دابا غادي نقصو، غادي نخلي هذاك خاطرو. البرغل طاب، الدجاجة راها منين طابت قطعتها ودرتها فوق منه. الدجاج بلدي كيجي هذا البرغل بالدجاج بلدي كيجي واعر. صافي وجدت الماكلة. المهم هنايا لبست حوايجي، كاين عندنا السوق، لبست حوايجي برد بزاف، قلت لكم عندنا الثلج. لبست حوايجي باش غادي نمشي، غادي نجيب شوية الخضرة خاصني الصابون ديال الماكينة. المهم ملي نرجع غادي نوريكم شنو جبت. صافي وغادي ندير les bottes ديالي. كنتمنى الصراحة الفيديو يعجبكم. غادي ندير les bottes وغادي نمشي للسوق نتقدى ونشارك معكم شنو تقديت. البنات رجعت من السوق ونوريكم نشارك معكم شنو جبت من السوق. جبت هذه ديال الماكينة، هذه ديال الماكينة الثلاثين. جبت الصابون ديال الماكينة حتى هو. جبت هذه باش ندير الشيتات، النعناع، جبت النعناع. جبت الخرقوم والطحموره، الخرقوم والطحموره. شريت هذه عجباتني، هذه زوينة عجباتني، هذا اللون اكثر يقرب من اللون. جبت المانطو، جبت هذا المهم كياكلو كيحطو مع الشلايض ومع. جبت clémentine وجبت بطاطا وجبت البصله. وجبت الطوست على حساب الصباح. وجبت هاد الخبز هادي باش غادي نصايب الكفتة، راني درت هاد الزيت جبتها باش نصايب بها. صافي هادشي اللي جبت. وشريت les gâtes شي هادو كبارين.